قناة لاله جملونه. اليوم ان شاء الله غادي نديرو عراضه مغربية بالدجاج مقلي محمر في الفران، وبالضلعه الغنمي محمرة، يعني مرق محمر ومحمر نيت في الفران. تبعوا معايا المراحل. الطياب كيجي زوين بزاف ولذيذ وديال العراس، يعني كلشي متوفر وبسهوله، يعني سهل حتى للمبتدئات. الدجاج كيجي مدغمر محمر والمرقه ديالو مقلية، يعني ماشي حمراء، ولكن الضلعه كتكون المرق ديالها احمر وهي يعني محمرة في الفران. شفتوا الدغميره ديال الدجاج كي كتجي واللذه والمذاق ما نذكروش عليه. كنحتاجو في المقادير باش غادي نصبو هاد الضلعه هي الاولى. نحتاجو الضلعه بطبيعة الحال هكا تكون صحيحه بالكتف ديالها، ما نقطعوها ما والو. غادي نحتاجو البصله، 4 د البصلات باش كتجينا التغميره.